لمار إيمان بنت. خلص يا ماما رح يجوا أهلك ياخدوكي. أهلك عرفوا إنه أنت عنا وصاروا بدهم يجوا ياخدوكي. لا خدها لعند أمها. لا أنا في شغلة بدي أقول لكم عليها من زمان، بس كنت عم بستنى لتكبر. إيه صح، نحن استنينا حتى تكبروا مشان نقول لكم هي الشغلة ومشان تعرفوا. عرفتوا كيف؟ كنتوا صغار، يعني شو قلت لكم كنتوا ما راح تعرفوا، فلازم تعرفوا. أقول لك شغلة، إنه لمار هي ما أنا بنتي. لا أنت ما بنتي. أبوها أمه وأبوها. أمه وأبوها ما بنعرف وين أمه وأبوها. وأنا كمان. نحن لمان قرب شوي، نحن لمان، نحن لمان وهي وصغيرة لقيناها جنب الجامع، أخذناها لعنا على البيت وربيناها واعتبرناها بنتنا، حبيناها كتير. بس هلا هي أهلها عم يتصلوا بدهم يجوا ياخدوها، فنحن صار لازم نقول هذا الشيء مشان لمار تعرف انه اذا اجوا اهلها اخذوها ما تزعل، مشان ما تزعل. ماشي صح لمار؟ ماما ليه ماما؟ بابا ليه ما بدي؟ ليه؟ خلص يا ماما رح يجوا اهلك ياخدوكي. ماما شو؟ ماما انا ما نحن ما عنا اهلك. ماما حيجوا اهلك الحقيقيين ياخدوكي. ماما يعني يلا كمان ليليان واسيل مانن اخواتي. ايه مانن اخواتك الحقيقيين. لا اخواتي مانن اخواتك يا ماما. اخواتي. لا يا بابا لازم هلا ضبي لها شنطايتها، ضبي لها ثيابها واغراضها، ثيابها واغراضها. ما بدنا، بس ما حنخليها تاخذ كل الاغراض اللي نحن جبنا لها اياها. خليك تيجي تنامي عنا بابا. شو بيك؟ ليه؟ ليه انت زعلتي؟ ماما صار لازم تعرفي حبيبتي، ما بصير، لازم تعرفي هذا الشيء انت. ليه؟ اهلك صاروا يتصلوا علينا بدهم يجوا ياخدوكي. ليش ما بدك؟ بعدين بيزعلوا، اشتاقوا لك هني، ما عرفوا كيف لقوكي. ما بدنا، ما بدنا. إيه. حرام عليكم خليني عنا. ليكي ليكي انا اهلك الحقيقيين عرفوا خلص. معهم مشان تضلي تنامي عنا. ايه بتجي بتنامي عنا. شو رايك؟ والله تضلي تنامي حرام جنبي. عليكم خليها عنا. ليش حرام علينا؟ اهلها بدهم اياها. هذا لا خلص لازم تروح لعند اهلها. قلت له انا هلا بيجي بوديها. شو لا بابا؟ تودوها، خليها نايمة عنا، أنا زعلانة. أبوها اليوم اتصل على البابا قال له إنه أنا بدي إجي آخذ بنتي. طب أهلك اشتاقوا لي. قومي وديك. ليش ما بدك؟ ما بدي أروح. طب ما بدك تعرفي مين أهلك الحقيقيين؟ ما اشتقتي لهم؟ لا. ليه؟ لازم تروحي تشوفي أهلك الحقيقيين، تتعرفي عليهم. لا لازم يتعرفوا عليك. يعني أنا ماني أمك ولبيب مانو أبوك. أبوي. لا. من وقت أنا وصغيرة أنا وياه كنا عم نلعب مع بعض. إيه لأنه نحن لقيناها بعد ما أنت ولدتي. ما عندي. ليه؟ خلص يلا لبيب هلا خلينا نضب لها أغراضها، ومشان لأنه بده يجي أبوها ياخدها، أبوها الحقيقي. لبيب مانو أبوكي. لا وأنا ماني أمك. خلص ماما صار لازم تروحي لعند أهلك الحقيقيين. لا تضل عنا. لا يا ماما، أنت أختك بس أسيل حبيبتي، أنت أختك أسيل الصغيرة، ولمار خلص صار لازم ترجع لعند أهلها وتعيش معاهم لأنه هن بدهم إياها. خلص ما عاد نقدر نخليها عنا. لازم. انت بتعرفي كيف لقيناكي؟ كان مرة احكي لها يا بابا. ديك المرة كنت ماشي أنا رايح على صلاة الفجر، ماشي، رحت على الجامع لقيت كرتون، ماشي من جنبها، تمام، لقيت صوت بيبي صغير عم يبكي. أنا دور دور ما عرفت، رحت شفت طلعت هيك من الصوت طالع من الكرتون، طلعت الكرتون صوت بيبي صغير هالقده. بيبي هالصغير مين هو؟ مين؟ انت. رحت شلتك واخدتك وربيتك لحتى هلا لقيت اهلك. ما والله العظيم حرام، يعني اذا ضل علينا حتى هلا اسبوعين. لقيتك. ما لا ليه ما بدك؟ بدي اختك، هلا بس أهلك بدهم اسولي إياكي. خلص اختك رح تضل معاكي، لما لازم تروح عندها اخوات كمان. لمان حلوين. ليه؟ ليه ما بدك تشوفي اخواتك؟ عندك ام واب تانيين وعندك اخوات. اخوات كثير عندك طلع. ما بنقدر يا ماما، خلص صار لازم تروحي على بيتك الجديد. صبيان والله العظيم وقت انا عم بروح المدرسة وعم ضل بالمدرسة ما في حدا معي، بس عم يروحوا كل رفقاتي، عم ضل لحالي وعم برجع على البيت. انه قصدك لمار عم تسليكي؟ لا. لكن انا عم بدرس بالصف لحالي وما في حدا معي. شو يعني؟ شو يعني بابا؟ شو دخل هاي؟ نحن ما في حدا، ما في حدا من اخواتي بال KG 2. ايه ايه بس لمار معك بالمدرسة. طب وينه؟ انه اذا هي راحت قصدك؟ ايه. انه اذا راحت على بيتها الجديد هي ما حتكون معك بنفس المدرسة. ايه. لانه خلص اهلها ممكن يطالعوها من المدرسة تبعيتك. مدرسة جديدة؟ لا. ليه ما بدك؟ ما بدك تروحي تعرفي على اخواتك الجدد؟ ما بدك تشوفي امك وابوك؟ ما يلا ضبيتي لها الشنطة، هي بس ضبيتي لها شافتهم أغراض. هلا بتغير رأيها. ماما. هلا بعد شوي رح يجي ابوكي. ماما انا بدي اياها تضل عنا بالبيت. تيجي لعنا. ماما ما بنقدر. بنجيبها بعدين، بكون عندها اجازة بنجيبها، ما مشكلة. بس هلا لازم تروح تتعرف عليهم، لازم تشوفهم. اليوم بتروح تتعرف عليهم بترجع تنامي عنا، بكره بتنامي عنده. ليه؟ خلص يا ماما ما عاد نقدر، خلص. اهلك عرفوا انه انت عنا وصار بدهم يجوا ياخذوكي، لازم تروحي لعندهم. ليه؟ ايه هي ما زعبانة، زعبانة تضل عنا. ما بنقدر نخليها عنا. كيف اهلها بدهم اياها بعد ما لقوها هلا لما كبرت صار بدهم اياها وشو اسمه نخليها عنا؟ ما بصير. انا قلت لهم خلوها عنا ما رضوا. ما بدنا بنتنا. ليه؟ طيب ما عندي فكرة تروح عند أمها وأبوها. شو هي الفكرة؟ هي الفكرة إنه بنروح أنا وياها وياك بابا وأصير بننام عندهم. طب عندي فكرة، بنقول لهم هاي بنتكم، ما بنقول لهم هاي. لا نعطيها لليليان؟ إيه، ما بنقول لهم. لا ليليان بنتنا الكبيرة. ما بيعرفوها، هي ما بيعرفوا مين بنتهم. نعطيهم اياكي؟ ما بنقول لهم. خلص خليهم ياخذوا لمان. قالوا لمان بنتنا وانت بنتي، شو رايك لمان؟ شو رايك لمان؟ لا نعطيهم ليلي ونخليك انت عنا. ليك في صوت زمور سيارة، شكله وصل ابوها. جاهزة؟ جاهزة. يلا خليها تنزل، نزلها لعند اهلها. يلا بابا. يلا لمان، الله يحميكي. يلا روحي ماما. يلا لبيب نزل. تعرف عليهم بس. شيلها لبيب يلا. يا الله. لا لا. يلا شيلها وخدها عند اهلها. ناخذها لعند امها. ممنوع. ممنوع. لا. تعال. ممنوع. انت تعال. ممنوع. يا ماما ما بصير، بدنا ناخذها عند اهلها. يلا. لا كيف؟ خلص اهلها صاروا تحت، لازم يجوا ياخذوها. بعد. قومي اخذك انت بدالهم. لا بقول لهم هاي بنتكم. خلص صار لازم تروح عند اهلها. قررتي؟ يلا رح تروحي؟ ايه. طيب مع السلامة لمان. لا. باي. عن جد رح تروحي لعند اهلك الثانيين؟ يلا. عادي؟ يلا. لمان. عادي؟ وين شنطايتها؟ عادي؟ عادي انك تروحي عند عالم تانيين؟ لمان حياخدوكي، حيبطلوا يرجعوكي لعنا، يعني خلاص رح تروحي. بعتنا والله، كان المقلب فيها صار فينا والله عن جد. يلا خلص حطها على الباب وهو بيطلع بياخذها. يلا الله معك. يلا مع السلامة لمان. ميدو زعلت عن جد. يلا bye، مع السلامة. bye استنى. لا روح لك خلص روحي، يلا مع السلامة، سكر الباب نبيل. يلا روحي. يلا قومي انا بوصلك لعنده. ايه يلا نزلها. يلا مع السلامة لمان، bye. يلا bye bye. بعدين بعدين أخذ مفتاحي. اختك ما بدك اياه، ما بدها اياك، ما بدها اياك. اعطيني. بعدين خليها تروح عند اهلها. يلا لا خلص ما عاد لازم تضل عنا. لا ليش لا؟ على طول تعطلوا انت وياها. تعال لي. بدي ماما. تعال لجوا يلا. وين امك؟ وين وحدة؟ بخبي المفتاح. ليه انت زعلانة؟ اللي تحت عم تستناكي؟ ايه انا بدي اياها تضل عنا. ليش؟ على طول بتتقاتل انت وياها؟ انا بدي اياها تضل عنا. لمار هلا انت مبسوطة انه عندك اهل تانيين؟ ممكن يكونوا اهلك ما بحبوكي. بحبوني. شريرين. ممكن يكونوا شريرين، ما لا. يكونوا مثلنا، ما يجيبوا لك اشياء حلوة. بيجيبوا لي. وما يخلوك تلبسي فساتين، ويجيبوا لك قوس. ممكن يكونوا كثير قاسيين اهلك. والله انا هلا بدي اياها تضل عنا. خلص هي بدها تروح، اذا هي ما بدها يعني ليش حتى نخليها عنا؟ لا بدي اياها. ها شفتي؟ شفتي؟ ليك شو عم تعمل معي؟ بدي اياها تضل عنا بعد. ما بدها اياكي. انا بدي اياها تضل عنا بعد. خلص هي ما بتحبنا. بدي اياها تضل عنا. شكله يا بابا صار المقلب فينا. والبنت صارت بدها تتركنا وتروح. بدك تجربي بابا وماما جداد؟ اه؟ نجيب لك ام جديدة واب جديد؟ اه؟ بدك انا يعني؟ ماما، هي ماما ولا؟ بدك ماما جديدة ولا انا؟ انا؟ طب انت عم تقولي بدك تروحي عند ام واب تانيين. لا. تعي معي، تعي معي. اها. لا. انت قلتي بدك تروحي عند ام واب تانيين. بدك هاي الماما ولا ماما جديدة؟ جديدة. بدك جديدة؟ ما بدك يعني؟ ليش؟ هي ما أنا حبابة يعني؟ ماما خليها عنا. ما بتحبيه؟ اعتمدي عنا. اصلا نحن كنا عم نعمل فيكي مقلب. طبعا. ايه. بس نحن كثير زعلانين منك، لانه نحن كثير زعلانين منك لانه انت بدك تتركينا وتروح عند اهل ثانيين. معقول تتركينا؟ عادي. كلبوشي. وين خلص الفيديو؟ لا. عن جد. لا my God، خلينا الفيديو. لا تنسوا تحطوا like و share، subscribe وزر التنبيه. bye.